المهم دابا ندوزو لا كيسيون 6. درنا لا كيسيون 5 اللي قالك اكسبريمي فيه في اون فونكسيون دو R1 و R2 لقيناها. دابا ندوزو 6 لا كيسيون 6 قالك اكسبريمي في ام اون فونكسيون دي كوردوني بولار يعني ب R و تيتا. متفقين ولا لا؟ ها هو باقي الشكل ديالي اللي رسمت دابا هو هذا، وباقي لا فورم ديال لو شون كي لقيتو ها هو كلشي عندي هنا. دابا خصنا ار و تيتا، يعني نديرو لا كيسيون 6 هنايا. عندي في او بوين ام حسبتها قلنا لامدا سور 2 بي ايبسيلون 0 ln دو r2 سور r1. كيفاش غادي ندخل تيتا في الهضره، كيفاش غنسو ديباغاسي من هاد r1 و r2. المهم غادي نبداو دابا. r هي هذه من هنا لهنا، r1 هي هذه و r2 هي هذه. عندك شي فكره كيفاش نحيدو هادشي؟ و تيتا هي هذه. باش نتاكد من ان تيتا هي هذه، تيتا هي هذه، هذه هي تيتا. اش بالك باش نقدر نتهنى من هادشي؟ ما نكذبش عليك باقي ما طاحش عليه الفكره كيفاش نتهنى منهم، ولكن او ميم طون جاتني واحد ليدي اللي ما عرفتش واش كلكم درتوها، ديال داك سميتو واش كيقولوا ليه ديبول الكتريك. لو ديبول الكتريك كتكون هاد لو بوين ام تري لوان وهادو دو شارج، وحده هنا وحده هنا. وكيفاش كنتهناو من هاد R1 و R2 كنديروا واحد لا ميثود. هاد لا ميثود اللي كندير سهله، اللي هي او ام. كنخدم بالمتجهات، متفقين ولا لا؟ متجهه او ام شحال كتساوي متجهه او ام كتساوي هاد او ام كتساوي، غادي ندخل من هنايا او هادي. لكن كيفاش غندخلهم بجوج ما عرفتش، خصني نتفكر كيفاش كتدخلهم بجوج. صافي تفكرت. كتبدا من او 2 مثلا، او 2 او 1 او 1 ام. او 1 ام هي شحال؟ هي او 1 او بلس او ام. متفقين ولا لا؟ ياك. دونك لا نورم ديال او 1 ام اللي هو شحال؟ اللي هو R1 كيساوي لا نورم ديال هادشي. لا نورم ديال هادشي هو لا نورم ديال الاولى او 1 او كاري بلس لا نورم ديال الثانيه او ام au carré plus 2 fois O1O fois OM fois كوسينيس ديال الزاوية بيناتهم، ما بين هادي ما بين O1O و OM. هادي هي تيتا، كوسينيس دو تيتا. متفقين؟ ولكن هادشي كامل او كاري. هنالك او كاري اللي كتعطيك هادشي. متفقين؟ هادي هي شحال؟ او ان دي هي دي سور دو لو تو او كاري، فهمتيني؟ وهادي هي شحال؟ ار او كاري بلس 2 في دي سور 2 في ار في كوسينيس دو تيتا. دونك ار1 صبت ار1 هي شحال؟ هي دي سور 2 او كاري بلس دي فوا ار كوسينيس تيتا بلس ار او كاري بحال ماك ار1. ار2 غنصايبها دو ميم بحالها دي سور 2 او كاري بلس، لا هنا قبيله كانت بلس هنا غتولي موان دي فوا ار كوسينيس دو تيتا بلس ار او كاري
à la puissance 1/2. Donc صبت R1 و R2 en fonction de θ و R. ولكن نقدو مثلا نسو ديباغاساو تمن دي. كيفاش غنقدر نتهنى تمن دي؟ غادي نوتيليزي le fait que D est très inférieur devant R. On va dire un développement limité. Le développement limité consiste à quoi? Consiste بلاتي نفكرو غادي نعمل باش نعمل ب R كاري نعمل ب R كاري باش تولي R. غنعمل ب R كاري ملي نعمل ب R كاري اش تعطيني R كاري لا نشوف هما باش طلبوها بفونكسيون دو ار و تيتا. ار و تيتا مخاصش دي يبقى في الهضره، ولكن دي بقى ليا في الهضره. كيفاش غنتهنى من هاد دي؟ كتفهمني ياك؟ تفهم هاد الشيء اللي درت؟ كيفاش غنتهنى من دي؟ دي كيفاش غنتهنى منه؟ خاصني نتهنى منه. كيفاش بوتيتر غيبقى دي في الهضره حيت هما ما دي غير كونستونت ار و تيتا هما لي فاريابل. هادشي علاش هما قال لكم فونكسيون دي فاريابل ار و تيتا. متفقين ولا لا؟ الوغ غنعوض بهم كيف ما لقيت في او بوين ام هي لامدا سور 2 بي ايبسيلون 0 ln دو ln دو r2 على r1 r2 r1 بجوجهم فيهم لاغاسين نخرجها برا وتخرج ب 1 دومي. يعني هنا غتولي 1 كار. 1 كار r2 هي شحال دي سور 2 au carré moins dr cosinus θ plus r au carré على d sur 2 au carré plus dr cosinus θ plus r au carré. هادي لا فورم هنا 1 كار. متفقين؟ هادي لا فورم اللي طلبوا منكم اون فونكسيون دو ار و تيتا. المهم عقلوا على هاد لي كالكول. هادي كتسمى تيوريم دو كوشي. ماشي كوشي اللي كتعرفوا في الماط، واحد كوشي عربي. هذا عالم عربي. نشوف لا كيسيون. درنا لا كيسيون 6. نشوف لا كيسيون 7. La question 7, اش كتقول indiquer la nature des traces dans le plan x o y des surfaces équipotentielles autres que v égale à 0. يعني ملي كتسمع لي سيرفاس équipotentielles moi شنو هما لي سيرفاس équipotentielles؟ هما لي سيرفاس égal à potentiel. équi يعني لي بوتونسيال كتكون فيهم كونستون. بوتونسيال يعني V égale à constant. وكيف ما كنعرفو دونك اش غيكون لي سيرفاس ايكويبوتونسيال؟ يعني دي دو في مثلا سور دي دو ار غتكون كونستونت، غتكون زيرو ياك، و ان سور ار دي دو في سور دي دو تيتا حتى هي زيرو. يعني غادي نحل هاد لي زيكواسيون. هاد لي زيكواسيون سكي في اشنا هو اللي غادي يعطيك هادشي. المهم هنا قلنا في égale à constante. Ça implique quoi? Ça implique que lambda sur 4pi epsilon 0 ln de d sur 2 au carré moins dr cosinus θ plus r carré d sur 2 au carré plus dr cosinus θ. هادشي راه مساهلش. égale à une constante. Ça implique quoi? نجر هذه هنايا حدا لي كونستونت، هادو سون دي كونستونت. دونك غتولي اون اوتر كونستونت تدخل بالاكسبونونسيال غتولي اون اوتر كونستونت. دونك غيبقى هادشي خاصو يساوي كونستونت. يعني دي سور 2 او كاري موان دي ار كوسينوس θ بلس ار كاري كتساوي واحد لا كونستونت سي فوا دي سور 2 او كاري بلس دي ار كوسينوس θ plus r carré.
هذه هي لا فورم ديال ليكواسيون اللي لقيت. غنجر هذه لهنايا ونجمع لي ار في بلاصه واحده. ار كاري فاكتور المره الاولى مضروب في 1، المره الثانيه مضروب في موان سي حيت غادي نتشر من هنا وغنجرها هنايا، بلس ار موان ار مضروب فاش في دي كوسينوس تيتا، وهنايا فاش مضروب ملي غنجرها من هنا ثاني مضروب غتولي سي دي كوس تيتا، سي بلس سي دي كوس تيتا. اييه كتساوي هادشي كامل اش كيساوي لي كونستونط. لي كونستونط شنو هما؟ نعمل بها كيساوي لي كونستونط. لي كونستونط مواياش هما ها هي سي دي سور 2 او كاري، المره الاولى مضروبه في سي، المره الثانيه مضروبه في ناقص 1. هذه لا فورم ديال لي سيرفاس. غنعاود نكتبها هنا. هنا نعمل بواحد دي كوس تيتا 1 بلس سي كتساوي دي سور 2 او كاري في سي موان 1 avec c une constante. اييه ندوز لا كيسيون اللي جاي من وراها. لا كيسيون اللي جايه من وراها soit V au point M, soit EM, le vecteur champ électrostatique qui dérive des potentiels VM. يعني هذاك le champ اللي جاي منه هذا اللي جاي من هذا البوتنسيال. On rappelle qu'en coordonnées cylindriques الجراد هو هذا. Déterminer l'expression de EM. نقلب ورقة ونبدا. ولا نخلي هذه الورقة باش نبقى نشوف فيها. لا ما محتاجهاش. Question 8. بغاو ليا لو شون او او بوين ام. انا كنعرف ديما او هو موان غراد ديال في او بوين ام. يعني او في السيلندريك كنعرف الغراد هو شنو هو هذا اللي عطاوه ليا دابا، هو دي دو في سور دي دو ار سويفون او ار موان. هاد الموا راه جاي على كلشي، هادشي علاش غنبقى ندير فيه موان ار دي دو في سور دي دو تيتا موان دي دو في دي دو زد او زد. هنايا او تيتا سيتا